يعني ماما انت عاجبك هذا الوضع؟ الشوب قتلنا، طيب اشتري لنا مروحة يا ماما، ايش فيها يعني هي مروحة. اي والله يا امي ياسمين معها حق، عن جد كثير شوب. يعني انا تعرفي جاي على بالي انتحر واخلص من الحياة هي، وبعدين مع بخلكم امي. والله بعرفك انت طياويه، يعني ليش هيك يا حاتم الطي؟ مو هيك والله، انتم ما بتشبهوا شيء لحاتم الطي هذا، انت وابوي. يعني شوب يا امي شوب، والله متنا من الشوب. بعدين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. ليكو اذن لك والله انتم يا اولادي، وهي بشهادة انتم ما بتفهموا انتم اثنين. بتعرفوا ليش؟ لانه انا بحق المروحة فيني طعميكم اسبوع، وبعدين انت اذا حضرتك بتنتحر بتكون وفرت علي شوية هوا. ثانيا روحوا توضوا وصلوا بتبوردوا شوي، يلا لاشوف. ليش ما بتشتروا لنا مروحة؟ يعني خايفين من فاتورة الكهرباء؟ خلص انا بشتغل وبجيب لكم على الفاتورة، بس لا تموتونا من الشوب. لك لا عم نحسن ننام ولا عم نحسن نعمل شيء، شغلونا مروحة والله العظيم حرام. والله يا ابني اذا انت ما عم تقدر تنام من الشوب، غيرك ما عم يحسن ينام من الجوع. الناس كلها نايمة بالشوادر، حضرتك بدك.